شو؟ والله عم ببكي. عبسي، هذا فيلم ولا شو؟ والله عم ببكي. شو؟ ما أنا مسخرة، بالله عليك شو في؟ اخذوا مني 11 win. لا اله الا الله. اخذوا منك شو؟ 11 win. شي بهوي يا عبسي. شو 10؟ ليش طالع مثل الشنتير هيك؟ جدا جدا. شيخ الحكم الاول الضغط 10 مرات. يضغطوا لك خشومك. السيارة ضغط ضغط. انا حبايبي انا ما ملتزم بالاحكام، ما ملتزم، فورا بسكر بغير. يعني الواحد بقول لك اطلع شو هاي، لا قران تفضل حبيبي. انضغط. طيب الشيخ الحكم الثاني، نلعب جولة وتضلك ساكت طول الجولة. لا ما اتحمل هذا ابو الزوز، لا والله ما بتحمل هذا البلاء الاعظم. لئيم. امنتك بالله يا شيخ، امنتك بالله بس ليك حبيبي، لانه انا باقي لي على الدوام 20 دقيقة، بفتح جولة، بس لا تحكي اشياء تخالف، يعني تخالف يعني. والله ما بحكي شيء يخالف، بس بضلك ساكت جولة كاملة. ماشي يلا يلا يلا. الله لا يسامحك اذا بتعمل شيء. 1 2 3 يلا. شدوا يا رجال، شدوا شدوا يا رجال، شدوا. اوه لا لا، يلا يلا، هر وين وين وين، لا تكبسولون. اس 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 اس. يا عمري يا عمري هدوش، شكرا على الدعم يا هدوش، الله يرزقك الله يرزقك يا رب، احبك في الله. الله لا يعطيك العافية يا رب، الله لا يعطيك العافية، الله لا يعطيك العافية ان شاء الله. لا لا اسف اسف شيخ، شيخ لا تسولف شيخ، بالله عليك كمل الحكم امانه. لا خلص والله ما بعيدها والله.